السلام عليكم خواتاتي الزينات، وميماتي وخوتي وناسي وصحاباتي والمتبعين المشاهدين ديالي الاوفياء الزوينين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ اش كتعاودوا ليا خواتي؟ اش كتعاودوا ليا؟ هاني توحشتكم توحشتكم توحشتكم، ما نعاودش لكم واحد الوحشه، ما نعاودش لكم. انا عارفه راسي قصرت من جهتكم وما بقيتش كنجي خشي نتكلم معاكم، ما بقيتش خشي كنشاهد معاكم، ما بقيتش خشي كنهضر معاكم، ولكن سمحوا لي، للضرورة احكام. نتوما عارفين العريجه ما عندكم ما دير. مرة ما بقاش عندي الخاطر ومعصبه ومريضه مع راسي. التيك توك ما بقيتش كندخل ليه بزاف، وانتم راكم عارفين مجربين المرض ومجربين بزاف د الحوايج ومجربين القلب، عالم بيا الله، ما عندنا ما نديرو. الحمد لله على كل حال. نتوما قولوا لي اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني ليا صحيحتكم، المهمات ديالي الفنات اللي كنحماق عليهم وكنموت عليهم، خوتي زوينين والمتبعين ديالي الجدد اللي كيصيفطوا ليا. راه كنشوف كلشي الحمد لله، مراقبه. انا راه كنشوف لكم واخا ما تندخلش عندكم وتنلوحش لكم، ولكن قلبي وروحي راها معاكم. اقسم بالله العلي العظيم الى قلبي راه معاكم، راه غير مع المرض ومع المشاكل ومع جري عليا نرجع لك. وتبارك الله، قولوا لي اخواتي كي درتو مع هاد الشتاوات الزينه؟ ايوا اختي، اش غنقول لكم؟ حنا فرحانين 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 فرحانين، ما نعاودش لكم واحد الفرحة ما كتصورش وما تتوصفش. قولي اختي كي درتو مع المنتخب والفرحه ديال المنتخب؟ الحمد لله، الشعوب تلمات والرايه طلعات وكاع الناس ضاحكة وكاع الناس زهره وكاع الناس فرحانه. ما نعاودش ليكم، اقسم بالله لا فرحانة واحد الفرحة ما نعاودش ليكم. شوف كيف دينا الكاس كيف ما ديناش، المهم اهم شيء ان الحباب تلمت والشعوب تلمت والناس الحمد لله فرحانه، كلشي ناشط، كلشي خارج، كلشي اختي مزدهر تبارك الله. الاحياء الشعبيه، وتا انا واخا برجلي ما حشمتش، تا انا برجلي وعكاكزي وخارجه الزنقه حيحت اختي، ما قدرتش نبرك، ما قدرتش نصبر. نتوما عارفين بنت عباس مع النشاط، راه قلت لكم واخا تكون فيا ما عرفت شنو نوض ندردك ونحيح. حتى راه امي كتقول لي دوز تبرك، والله ما عقلتش عليها. ما نعاودش لكم، العكاكز وغاده كندردك، درت الصمطه في رجليا وغاده ما كاينش. يا مرحبا، والله رجلي ما برات ليا، اقسم بالله رجلي ما براتش ليا، القبص كله تيرا وكيلعب ما على باليش. المهم اهم شيء هو هاد الفرحة اللي تبارك الله في بلادنا وكل شيء فرحان، وسيدنا الله ينصرو خارج الزنقة وفرحان والحباب فرحانين. صافي هادشي يكفي، اقسم بالله ما بقيت عاقل على شكون اللي مريض ولا شكون اللي صحيح. الحمد لله جات الفرحة مكتملة ان المنتخب المغربي تبارك الله لعب مع دوك الفراقي، الله يجعل ربي يسهل عليه ويا ربي يا ربي يا ربي فين ما حط يدو يربح. داك وليد الركراكي تبارك الله المنتخب كان في واحد الشكل وترجع لواحد الشكل. وهاد الفرحة راه ما كناش كان من زيادتي من 86 ما عمرنا شلنا هاد الفرحه، من 86 اختي ما شلنا هاد الفرحه. الحمد لله يا ربي تكون ان شاء الله افراح دائمة ان شاء الله العقوبة لكاس العالم ديو. واول حاجة خالعاني اختي، غدا غيلعبوا المغرب مع فرنسا. كلكم لكم الدعوات، كلكم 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 الدعوات، ونذكروا الله. نتوما عارفين ان رئيس ديال فرنسا هن الرسول صلى الله عليه وسلم، وحنا كنا بغينا نديروا ايد في ايد ونتوحدوا كنا ونصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم، كلنا كلمة واحده، الله اكبر، لا اله الا الله، محمد رسول الله. نتوما عارفين ان حنا راه دولة اسلامية ومسلمين، وما نبغيوش الديانة ديالنا تهان من عند واحد اخر. والحمد لله يا ربي تعاون الوليدات ديالنا ديال المغاربة فرحونا، اقسم بالله العظيم. نتوما خدوج راه فرحانة، كيقول هذاك بونو راه مزابيه وباه تاوناتي هي فرحانة بديك مزابو بونو. خدوج راه محيحه، ما نعاودش لكم. نهار المنتخب فاش لعبوا مع البرتغال بحاميه علينا كريستيانو، الله يعطيه العكاكز الله يعطيه العكاكز، الناس كلها تضحك. واختي وفرحنا فرحنا، فرحونا دوك الوليدات، الله يجعل ربي يكبر بهم والله يسهل عليهم فما حطوا يديهم يربحوا. هما الفرقة كاملة راه وليداتنا وكنتفرجوا فيهم ولا بحال كنتفرجوا في خوتنا وفي وليداتنا، كنشوفوا ما نبغوش لهم ساكن الاذى. يا ربي تقويهم والله يعطيهم صحيحه يا ربي، صحة الغزال اللي ما تخسر ما الدبال يا ربي. بغيت ليهم القوة ان شاء الله غدا مع فرنسا، بغيت ليهم القوة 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 القوه، بغيتهم يغلبوا عليهم يا ربي، بغيتهم ان شاء الله هم حنا نشوفوهم وما يشوفوناش يا ربي، بغيت حنا نشوفوهم وما يشوفوناش يا ربي. كنطلب ليهم الله يا ربي، وهاد الامطار وهاد البرد يا ربي غلبنا عليهم يا ربي، غلبنا عليهم يا ربي، غلبنا عليهم ونخرجوهم باكين. كيخرج داك السيدي رونالدو باكي، بغينا حتى هما يخرجوا باكين يا ربي. حنا راه دولة اسلامية ودولة ديال الاسلام وفينا الروح ديال المواطنة. حق الله ملي كتلعب الفرقة الا الدموع ما بغيتش نسكت من البكا وكندعي، حيت ما كيجيك واحد الاحساس راه ما تتصورش. الاحساس اللي كيجيك من الشعب ديالك والمغرب والروح والرايه راه شي حاجة بزاف، اقسم بالله ما تتوصف. راه فرحه كاملة كلكم المشاهدين تاعو مع ان شاء الله غدا المنتخب يربح لنا فرنسا، الله يحفظكم. راه واحد الفرحة ما تتصورش، اقسم بالله العظيم الا تنتفرجوا فيهم والدموع في عينينا، ما نبغيوش لهم الخسران. واخا حنا تاهلنا لهاد النهاية كاملة وربحنا هاد الفراقي كاملين وكل شيء الحمد لله، فرحانين فرحانين فرحانين. كي داو الكاس كي ما داوش الكاس حنا فرحانين اختي بالمنتخب ديالنا، الاسود ديالنا. يا ربي خليهم لينا يا ربي، والله يحفظ دوك الوليدات ويحفظ لهم وليداتهم ويحفظ لهم الميمات ديالهم اللي حمقوني. اول مرة كنشوف هاد الحاسة والدموع في عينيا ديال الميمات ديالهم كيعنقوا فيهم وكيبوسوا فيهم وداو معاهم وليداتهم وعيالاتهم، اقسم بالله راه واحد الفرحة ما تتوصفش. كلكم المشاهدين دعوات المنتخب، راه فرحه غتكون ماشي غير فرحتي بوحدي، راه فرحتكم كاملين، راه فرحه الشعب المغربي وفرحه البلدان كاملة، الدول الاسلامية العربية، كل شيء ان شاء الله غادي يفرحوا المنتخب يا ربي. كلكم الدعاء ونفرحوا اختي، ونفرحوا نفرحوا نفرحوا، وتكون 2023 ان شاء الله تدخل عندنا بالصحة والسلامة وبالافراح والمسرات يا ربي، ونكونوا ان شاء الله متحدين يد في يد، وهاد ان شاء الله وتكون الفرحة فرحتنا كاملين ان شاء الله، ونكونوا معاونين مع بعضياتنا، ويبان هنا فين يبان المغرب، وهنا فين يبانوا الحباب، وهنا فين يبانوا الصحاب، ويبانوا البلدان اللي مجاوره لينا، وتبان الدين وتبان الاسلامية في بعضياتنا. بركة كون كنا كنتحدوا، كنا في بحال الفرحة اللي درنا في المنتخب، كون كنا كنتحدوا ديما اقسم بالله حتى غنمشيو بعيد، وغتكون عندنا واحد الشهامه وغتكون عندنا بزاف واحد الروح ديال القتالية. ولكن الحمد لله لان هاد السيد وليد الركراكي صراحة اقسم بالله لينا رجع لنا روح المواطنة، ورجع لنا واحد الحب ديال الكره، ورجع لنا واحد الحب مع بعضياتنا، ان الشعوب خارجه متعاطفه، كلشي فرحان، كلشي ملموم، والعائلات ملمومه، والناس فرحانة، كلشي ولا كيتفرج في البيوت مع ولادو ومع حبابو مع العائلة ديالو. الحمد لله على كل حال، تكون فرحه تم ان شاء الله علينا في هاد 2023، وتكون فرحه الكاس ان شاء الله نربحوه، وتكون فرحه دائمة علينا بزاف ديال الحوايج، افراح والمسرات، وينقص عندنا هاد الغلاء، ونعيشوا واحد المعيشة على قدنا، وتزيان اختي بلادنا، ويصح مليكنا. الله يجعل ربي يشافينا ويشافي الأسرة الملكية كاملة، الله يحفظهم يا ربي ويشافيهم ويعافيهم، وبعد عليهم شر الخلق وبعد عليهم الآذى. راه بلادنا زوينة وفيها كل شيء زوين، وفيها الحنان وفيها العطف وفيها الحمد لله كنتعاطفوا على بزاف د الحوايج. يا ربي تخلينا معاطفين وفرحانين، نكونوا بسبب هاد الفرحة ديال المنتخب، نكونوا حنا ديما فرحانين وديما متحدين على الصغيرة وعلى الكبيرة وعلى بزاف د الحوايج. والله شي حاجة بزاف البنات، اقسم بالله العلي العظيم الى الصغير فرحان والكبير فرحان، وجدودنا ووالدينا وحبابنا كلشي فرحان. كنتمناو من الله تعم الفرحة علينا كاملين، وان شاء الله ينقص علينا هذا الشيء، ونعيشوا واحد الحياة سعيدة، ونعيشوا واحد في البلاد واحد المعيشة اللي هي على قدنا، ونرجعوا الايام ديال زمان، ورجعوا الاسعار ديالنا، ورجعوا بزاف كما كنا. كانت الحلاوة وكانت اللمة وكانت الحياة زوينة، وكانوا بزاف الحوايج زوينين. كنتمنى من الله والله في 2023 كنتمناو بزاف الحوايج يرجعوا لينا. ما نوصفش لكم بزاف الحوايج، اقسم بالله الا انا ولينا كنتفرجوا في هذه الكره رجعت فينا واحد الروح ما نعاودش لكم في حياتنا. الا تنبكيو كنتفرجوا مع ولادنا ومع رجالتنا ومع عائلاتنا ومع الامهات ديالنا وخوتنا والحباب ديالنا، اقسم بالله لا واحد الروح ما كتوصفش. الا ما كنخرجوا قلت لك انا مريضه ومهرسه من رجليا، والله ما عقلت على الهرسه. الا كنوض كندير داكشي بدون شعور، راه ماشي انت كتخلقيه راسك، هذاك الشيء كيجيك في الروح ديالك بدون شعور. والحمد لله يا ربي دعاو كلكم يا ربي غدا المنتخب اختي يربح فرنسا، يا ربي غدا يربح داك الكافير اللي عير اهان الديانة ديالنا وعير الرسول صلى الله عليه وسلم. يا ربي تغلبنا عليه، يا ربي نخرجوه ناكد باكي مسخسخ راسو محدور الارض، وحنا رايتنا ديما تكون مرفوعة، يا ربي رايتنا ديما تكون مرفوعة، يا ربي نكونوا فرحانين وضاحكين وملمومين، حتى واحد فينا ما يتخص، حتى واحد فينا ما يمرض، وتزين عندنا الوقت. يا ربي تسهل علينا وتسهل عليكم كاملين، يا ربي تسهل علينا وتسهل عليكم كاملين، يا ربي تغلبنا، يا ربي تغلبنا على المنتخب هذاك فرنسا، يا ربي تغلب المنتخب على فرنسا. يا ربي تغلب المنتخب على فرنسا، يا ربي حنا بغينا نشوفوهم وما يشوفوناش، يا ربي حنا نشوفوهم وما يشوفوناش، حنا نشوفوهم وما يشوفوناش. الله يحفظكم والله يكبر بكم. وراه ماشي الخاطر طولت عليكم، نتوما راكم عارفين العريجه مع المرض والمشاكل والظروف ديال الدار. بعد المرات كنكون بوحدي، بعد المرات كتكون معايا صاحبتي، كتكون معايا الناس كيشقاو معايا وداك الشيء، ولكن ما يحسن العوال كل واحد للضرورة احكام. نتوما عارفين امي راه في دارها ومحالها وليداتها حتى هي وناسها، واش انا راه وليداتي وداري، نتوما عارفين المراة راه هي الدار، راه هي الطيابيه كلشي. ما نبغيش شي واحد يطيب ليا، ما نبغيش شي واحد شي حاجة ما تعجبنيش، نبغي نتقدر راسي، نبغي نشقى. وهنا عندنا في واحد الصوالح ما عندنا غير الكراول، ما عندناش الطوموبيلات، اختي الطاكسيات. لما كانت صاحبتي كديني وكتجيبني ما كاين حتى شي حاجة. خاصني بزاف دابا الحوايج للدار وما لقيت ما ندير، ولكن الحمد لله ما عندنا ما نديرو، ما عندنا ما نديرو. هذه هي الحياة، هذه هي الحياة كلها كعيات. المهم نضحكوا اهم شيء، ماشي مشكل اختي مع المنتخب، ماشي مشكل. ضاحكين اختي، فرحانين، ناشطين، قاعدين، واكلين، شاربين، ما خاصنا حتى خير الحمد لله. الله يحفظكم ليا والله يخلي لكم صحيحاتكم، راه كنتوحشكم وراكم في القلب، واخا نغيب عليكم اقسم بالله راكم عزاز عليا وغاليين، المتبعين ديالي المشاهدين ديالي، والله حتى كنحماق عليكم وتنموت عليكم. خلينا اختي ننجح المنتخب ونوصلوا اختي للمونديال ان شاء الله، الكاس، وغادي نهبط ان شاء الله للدار عندنا، وضروري غندير لكم واحد الفرحة وغندير لكم واحد التفيجيطه، وكنا غادي نتجمعوا وغنحيحوا لا الدرب ديالنا ولا العائلة ديالنا ولا كلشي، وليداتنا وخوتنا وكلشي، غتكون فرحه عالمية ان شاء الله مع فاطمة بنت عباس. خلينا اختي غنضحكوا ان شاء الله، نفرحوا ندعوا مع هاد الناس، المنتخب ان شاء الله يربحوا واختي وصلوا لل finale اختي، النهاية اللي غتكون ان شاء الله هي نهار الحد، غتكون حاسمة ان شاء الله باذن الله. الله يفرحكم، الله يخطيكم عليا الكبيدات الزينات ديالي، والله يخليكم ليا يا ربي. وراه ما تنساكمش، ما كنساكمش مع فاطمة بنت عباس، ديما الجديد. راه واخا نغيب عليكم غنجي عندكم ضروري اخويتي، ضروري، راه ما نفرقش المشاهدين ديالي، لا زواق لا نفاق. نتوما عارفيني راني كنموت عليكم في القليب، كعزيزين عليا في القليب، وربي شاد عليا، كنحماق عليكم وكنموت عليكم. راه واخا ما نبانش ليكم كندخل تيك توك مرة مرة كنزرع لكم فيديوهات كنلوحكم، تقولوا واش بنت عباس راه مشات ولا غبرات، راه ما غابراش عليكم ومحيداش من اليوتيوب. انا معاكم في اليوتيوب، انا معاكم حبيباتي في اليوتيوب حتى لقتني سيدي ربي، على حتى لقتني سيدي ربي. لا يخطيكم عليا، كنحماق عليكم وكنموت عليكم الكبيدات الزوينات ديالي، اميماتي والناس دخلوا عندي جداد وخوتي، الله يخليكم ليا. انا مسوقاش لهاد اليوتيوب من ناحية فلوسو، ما بغيتهمش، ما كاين لا فلوس لا والو. انا ربحت الوجوه ديالكم الزوينة، وربحت قلوبكم الزوينين، وربحت بزاف د الحوايج ديال الناس كيعيطوا عليا، بارك عليا. انا الناس عيطوا ليا في التليفونات وسولوا فيا ودخلوا عندي وباغيين يجيو عندي، بارك يكفي. الله يخليكم ليا وجاو عندي وكبروا بيا ناسي من اليوتيوب، الله يحفظكم والله يكبر بكم. حتى اللي ما جاش عندي وما تيعرفنيش انا مسامحاه، وتا اللي كيعرفني انا مسامحاه، ماشي مشكل. دي عقار عزيز معلقه في كل بيت عادي، شوفوا عادي، والله ما كنتقلق على شي واحد الحمد لله. عادي حبابي، عادي جيراني، وعندي وليداتي، وعندي راجلي، وعندي صحاباتي اللي مخاينين مخصين حتى شي حاجة. تحية ليهم من هذا المنبر، تحية لصحيبتي فاطمة زهره الداودي، تحية لصحيبتي جميلة، وتحية لميمتي وخوتي اللي ما تلاوش عليا، خواتاتي ودارنا الحمد لله. والله ما كيهمني شي واحد يجي عندي ولا ما يجيش عندي، الحمد لله. انا اختكم مهرسه، الحالة انيقه ديما الضفران الحمد لله. كيما شفتوني كيما باقا، واخا الرجل وداك الشيء وما عتا وما تقدرش نوض غير بالعكاكز، ولكن انا معاكم حبيباتي، ما والو العكاكز وانا معاكم. الله يخليكم ليا والله يحفظكم ليا والله يخطيكم عليا، وكنموت عليكم وتنحماق عليكم. تحية كبيرة مع فاطمة بنت عباس من القلب حتى القلب، كنحماق عليكم.